محتاجين نفهم ايه الفرق ما بين المصارعة والجودو والجوجيتسو. المصارعة والجودو ليهم نفس الهدف، وقع خصمك على الارض وثبته. اما الجوجيتسو فهو هدفه الاساسي الاخضاع. بالنسبه لللبس، المصارعه ما فيهاش بدله وما فيهاش ماسك من الهدوم، اما الجودو فبتلبس فيها الكيمونو او الجي اللي هي البدله اللي احنا بنشوفها على طول، ودي تقدر ان انت تمسك منها خصمك عادي جدا عشان توقعه. بالنسبه للجودو فهي مش مسموح فيها انك تمسك الرجلين بتاعت خصمك خالص او تمسك البنطلون بتاعه. في المصارعه هتلاقي جولتين او 3 جولات، وكل جوله من دقيقتين ل3. الوقت بيحدد اللعيبه دول متفجرين ولا بيلعبوا بهدوء. فالمصارع بيبقى متفجر جدا، اما الجودو فهو اهدى سنه، بتلعب جوله واحده بس والجوله دي بتبقى 4 دقائق. لكن في هنا في المصارعه مشكله ما بتناسبش خالص لعيبه الام ام اي والجوجيتسو، الا وهي ان هما بيكشفوا ظهرهم. ليه؟ الفكره كلها في المصارعه ان انت عايز تعمل تثبيت بلمس الاكتاف، يعني تخلي كتفين الخصم لامسين الارض. ده بيخلي لعيبه المصارعه يكشفوا ظهرهم لخصمهم ويناموا على بطنهم بحيث ان هم ما يخسروش. طيب نيجي بقى للجوجيتسو. هدف الجوجيتسو الاساسي هو انك تخضع خصمك بحركه كسر او خنق عشان يسلم. في ماتشات الجوجيتسو انت مش لازم تبتدي وانت واقف، ممكن تبتدي وانت من على ظهرك او قاعد، وما بتبقاش محكوم في وقت قصير زي اللعبتين التانيين، لكن ممكن الماتش يوصل لحد 10 دقايق. فلاعب الجوجيتسو اهدى بكتير في اللعب بتاعه ومش متفجر. طيب السؤال هنا بقى، العب انهي رياضه فيهم عشان ابقى كويس في الام ام ايه؟ كل لعبه ليها عيب. المصارعين بيكشفوا ظهرهم، لعيبه الجودو ما بيعرفوش ان هم يدافعوا عن مسكات الرجلين كويس، بالذات السنجل لاج والدبل لاج، ولعيبه الجوجيتسو مش مصارعين كويسين. انت محتاج ال3 لعبات مع بعض عشان تعرف تبقى مقاتل ام ام اي كويس. فال3 لعبات مش ضد بعض، لكن ال3 لعبات دول بيكملوا بعض.